اعزائي وحبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. اليوم اللون مميز، اللون حلو، الكل يحبه، احمر دم الغزال. رجعت لكم بقطعه وقطعه خرافية، حيل خرافية. هذا مسرحها، طبعا المسرح مالتها متره، قماشتها ليزر، بس ليزر نقشه جديدة. اريد رايكم بهذه النقشة، وراح يجي هسه على الوجه مالتها. طبعا البدلة، ارجع واقول لكم، الموديلات الجديدة تحفة، عبارة عن بدله مرسومه رسم. انتبهوا على التله، انتبهوا على البفه، انتبهوا على رسمه الصدر شلون كريستال كله مشكوك، انتبهوا على هذه الرسمة صفح، وهنا رسمه طبيعية، وهنا رسمه مختلفة. الردان مالته كله مشغل، فد شيء يعني مختلف نهائيا. طبعا بدله تجي قصة 7، يعني بدله عبارة عن تحفة. اريد رايكم بالتعليقات، وان شاء الله الموديلات الجاية اروع واحلى. تحياتي.